صادفنا موقف داخل الإمام علي خلانا أوزع أكثر شيء يحتاجونه الزوار. وصلنا بالبداية للنجف وتفاجأنا بازدحام مو طبيعي، وهنا اجى ببالي سؤال: زين هي مو وفاة الرسول، ليش جاي يزورون الإمام علي؟ يمي انا جاوبكم عليه. ولك عبالك يوزعون ببلاش بالمغاسل وهالقد ازدحام. هنا الدرج الكهربائي قافل، فاختارينا هذا الدرج لأنه فارغ، وتعرفون ليش فارغ؟ يا ولد ترى الرياضة هم حلوة مرات. هنا من التعب لو ماشيين بالازدحام احسن لنا. وصلنا واخيرا، وهاي كانت حركة النصر. تخيلوا انه هذا الشارع اللي جاي نمشي بيه هذا كله كان بحر، يعني هسه احنا جاي نمشي جوا البحر. شوفوا شوفوا. وهسه وصلنا لعلاوي. شلونك علاوي؟ حبيبي شلون عيسى. الصحة؟ انت ما جيتنا انا اجيك. اول شيء ماجور على هاي الخدمة. الجميع ان شاء الله. او يا احنا حبيبي. نريد نسألك سؤال، شنو جواب. اكثر شيء محتاجينه الزوار بهاي الاجواء؟ مثل ما تدري هاي الاجواء هي كلش حارة، والزاير يحتاج هي السوائل مثل العصاير والماي. يعني اكثر شيء يحتاجونه الزوار هو المي. وفعلا كانت فارغات، حضرنا المي وبردناه واتجهنا لاقرب اسواق حتى نجيب مي. يمشونا باقرب بانيو. جبناهن وفرغناهن، واول ما خليته تخيلوا انه الناس بدت تشرب بيه وهو حار، وما شاء الله ما لحق يبرد وخلصن. وهسه انا وياكم خلونا نروح نزور الامام علي. بس هو صدق هي مو وفاة الرسول، ليش يزورون الامام علي؟ اول شيء الامام علي هو الخليفة بعد الرسول، وبما انه احنا ظروفنا ما تسمح لنا نزور الرسول فالاقرب هو الامام علي. ولا تنسون ماذا قال النبي محمد: علي مني وانا من علي.